بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ السلام علیکم۔ لا الہ الا انت سبحانک انی کنت من الظالمین۔ سبحان ربک رب العزة عما یصفون وسلام علی المرسلین والحمد للہ رب العالمین۔ یا اللہ یا رحمن یا رحیم، دلی مارق مستقیم بحق ایاک نعبد و ایاک نستعین۔ لا الہ الا اللہ هو الرزاق یا اللہ۔ لا الہ الا انت سبحانک انی کنت من الظالمین۔ وإلہکم الہ واحد لا الہ الا هو الرحمن الرحیم۔ اللہ لا الہ الا هو الحی القیوم۔ اللہم اغفر لی وارحم سبحان العلی العظیم۔ اللہم اغفر لی وارحم سبحان العلی العظیم۔ یا مسبب الاسباب سبحان الحی الذی لا یموت رب اغفر لی ذنوبی انہ لا یغفر الذنوب غیرک۔ سبحان العلی الاعلی سبحانہ وتعالی۔ سبحان القائم الدائم سبحان الحی القیوم۔ استغفر اللہ ربی وارحم فاللہ خیر حافظ وہو ارحم الراحمین۔ ربنا علیک توکلنا وإلیک انبنا وإلیک المصیر۔ ربنا تقبل منا انک انت السمیع العلیم وتب علینا انک انت التواب الرحیم۔ ربنا ظلمنا انفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرین۔ آمن الرسول بما انزل إليه من ربه والمؤمنون كل آمنا بالله وملائكته وكتبه ورسله لا نفرق بين أحد من رسله وقالوا سمعنا وأطعنا غفرانك ربنا وإليك المصير۔ لا يكلف الله نفسا إلا وسعها لها ما كسبت وعليها ما اكتسبت۔ ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملته على الذين من قبلنا ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به واعف عنا
واغفر لنا وارحمنا أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين يا الله يا رحمن يا رحيم دلي مارق مستقيم بحق إياك نعبد وإياك نستعين لا إله إلا الله هو الرزاق يا الله لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين وإلهكم إله واحد لا إله إلا هو الرحمن الرحيم الله لا إله إلا هو الحي القيوم اللهم اغفر لي وارحم سبحان العلي العظيم اللهم اغفر لي وارحم سبحان العلي العظيم يا مسبب الأسباب سبحان الحي الذي لا يموت رب اغفر لي ذنوبي إنه لا يغفر الذنوب غيرك سبحان العلي الأعلى سبحانه وتعالى سبحان القائم الدائم سبحان الحي القيوم أستغفر الله ربي وارحم فالله خير حافظ وهو أرحم الراحمين ربنا عليك توكلنا وإليك أنبنا وإليك المصير ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين آمن الرسول بما أنزل إليه من ربه والمؤمنون كل آمنا بالله وملائكته وكتبه ورسله لا نفرق بين أحد من رسله وقالوا سمعنا وأطعنا غفرانك ربنا وإليك المصير لا يكلف الله نفسا إلا وسعها لها ما كسبت وعليها ما اكتسبت ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا
ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملته على الذين من قبلنا ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به واعف عنا واغفر لنا وارحمنا أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين. جزاك الله خير.